السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. سورة النور آية نمبر 41 से أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات. صافات नहीं صاف صاف. ठीक है, फिर से पढ़े. كل قد علم صلاته وتسبيحه. كل قد علم صلاته وتسبيحه. وتسبيحه. والله عليم بما يفعلون. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما. ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما. يجعله ركاما. ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل. فترى الودق يخرج من خلاله وينزل.
ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار يذهب بالأبصار